يا لفايات يا خدامات، يلا نظفوا منيح. خرجك الله لا يقيمك. يا حيوانة يا غبية يا مستترة مستغفرة مستفرغة. قصدك مستهترة؟ ايه هي هي. هلا بلا فلسفة، قومي عبي لي سطل مي وحطي لي فيه كلور. انتي بلا سلففة، ما دخلني، خلي ولاء تروح تعبي. ولاء تقبريني عبيه انتي. يلا. انو واحد الكلور؟ النينة لونها بيضة. شو هالريحة؟ الله لا يوفقك، شو حاطة شو هاد؟ ماما ماما سامحيني، أنا كتير بحبك ماما. شو drama queen. لك افتحوا الشبابيك يا بهايم. كم مرة بدي أقول ما بينحط كلور وفلاش مع بعض؟ بصير في تفاعلات كيميائية سامة. لك أمي وين ولاء؟ صاير معها شي؟ فيها شي؟ يا شبهها، إيه ما فيها شي. يا ولاء يا حبيبتي يا ولاء، صاير معك شي يا ولاء؟ رد علي يا ولاء. خلصنا بقى أمي، شو صار لك؟ أنا ما فيني شي، بالششمة هلأ طالعة. لك my sister، ما تجيبي وحدة تنظف لك البيت؟ أحسن ما البنات رايحين جايين عم ينظفوا، حرام عليكي. فشروا، خليهم يتعلموا ينظفوا. كيف بدهم يفتحوا بيت بكرة؟ بالمفتاح. خرسي بلا هضامة. أصلا أنا ما رح أتجوز، بدي أصير فنانة. ماما الميادة بدها تصير فلتانة. شو يعني؟ Oh mon Dieu. شو؟ وليه ميادة؟ شو حاكي قدام اختك وليه؟ امي والله عم بمزح، ما حكيت شي، بالمزح عم قول بدي اصير فنانة، ما رح يصير شي، عم بمزح. قالت فنانة يا طرشة، لما بدك تنقلي لي حكي اسمعي منيح، شنكي أدناكي. شو يعني شنكريون لأذناكي؟ عم تسبيني؟ يعني اسمعي منيح، روحي نلعي من خليتي هلا. وين امك وليه؟ فوتين ابري ناديلا. حاضر خالي. يخلخلوا عظامك ان شاء الله. تسلمي وانتي كمان. اخري هيك. يي اهلين. لا اهلين ولا سهلين حبيبتي، لما بدك تبقي تتناضفي اعملي حساب الجيران وغسيلاتهم، يا قليلة الذوق يا قليلة الترباية. خير شوفي ليش هيك عم تحكي؟ بنتك البايرة وسخت لي الغسيلات هي وعم تنظف الشباك، عاملة حالها نظيفة، اس الله. خلص طولي بالك بلا فضايح. ليش انتي لسه شفتي فضايح؟ هلا رح ورجيكي الفضايح على اصولها. ايه وليه وليه؟ اسمعي ولا شاضومة، إذا ما انقلعتي هلأ من هون رح بلعك الغسيلات. خوفتيني يا بادي. لك my sister، كيف سكتي لنا هالحيواني؟ بالعادة بتمسحي فيها الأراضي رايحة جاي رايحة جاي. طولي بالك علي، لسه والله لشلة، بس أنا ساكت لها هلأ لأنه ما في غير عم ينقلني أخبار البناية. ولاء ولاء تعي زيحي معي التخت، انت زلمة البيت بدل هداك النعيان. ماما لقينا ابن طنط عايدة اللي ضايع. Oh no. ذكرى ميادة زائد حسن يساوي حب كبير كتير كتير. فرجيني. ايوه. يبليكي بقتلك حب كتير كتير كبير، هو قلب حب يلي محطوط، يبليكي بقتلك انت وبهاراتك. ايه ما عم بتروح، ما عم بتروح، رح نادي لماما تيجي تمسحهم. لا انا بنظفه، اتركيه انا بنظفه. ماما خرسي خرسي، ضروري تسمعينا صوت امك هلا، بعدين القصة كتير قديمة، اصلا كنت صف ثالث. هلا مو هذا حسن نفسه يلي امبارح زتيتي له ورقة من الشباك؟ وشباك يشبك حناكك ان شاء الله. لا مو هو. يعني واحد حسن وحسن اثنين، صاروا اثنين حسن؟ هلا انت شو بدك لتخرسي بقى؟ عطرك الجديد. خدي، ان شاء الله نار وزيت حار على بدنك. ان شاء الله زيت وزعتر على قلبك انتي. واخيرا خلصنا. الله يرضى عليكم ويعطيكم الف عافية، عذبتكم تقبروني، صار البيت عم يوجوج. يلا مشان تساعدوني بالمعمول، ما ضل شي للعيد. هنين هلا بدهم يساعدوني بمعمول العيد، وانتو اشتركوا بالقناة، لا تنسوا تفعلوا الجرس، حطوا like، اكتبوا comment. يلا بشوفكم بفيديو المعمول.